Azul imanien nتبادو تاترم تي في انسوفيسون. يو فيديو نوسا نداد نسيول غف يانو سنتل الى نزل مقران يانو سنتل يزدين ستاس نغتا سنايت سانتاكس. راديكس نسيول غف وانا وننتويناس توديسين تيب تيب دو فراز كومبلكس بيان تيب دي فراز كومبلكس. استعربت انواع الجمل المركبة. نسن مازد توتلاي تمازيغت توتلاينا سمتا لانت ثويناس ثفرارين إلي انت تويناس تدسين ثوين ثفرارت ثيات توينس نيور اللي غاس يون يوت سمرت نيور اللي غاس يوت سمرت. يعني لا فراز نيور اللي غاس اون سول بروبوزيسيون. غون ميال ثوين ستوديست ذا ديس نتافا دو بروبوزيسيون او بلوس سنات سمار نغوكار. دايس نتينيا ود إثوينست توديست دايس نتينيا ود ثوينست تارفررت تارفررت أشكوت هي تنميالت أنتوينست تفررت. دونك توينست تارفررت نغت توينست توديست هي الجملة المركبة فراز كومبلكس. توينست تفرارت ديات الجملة البسيطة. الجملة البسيطة زننا إداح موغ رقداز نغننا ثما زيرتينو ذيكس هيان انتي زيكزوت تي ديانت ثيويناس تفرارين جمل بسيطة ورينت جمل مركبة ورينت تدسين ورينت ثيرا فرارين. وكان يو فيديو نداد نسيول يمكننا خف ثوينست توديست هاد نسيول غف وانا ونا ديك سيلان. يوم زوارو يقندد نيني ما استبضا ثوينست توديست نغ تاوينست تارفرارت غف كراض وانا ون تلا ثوينست ثان ملاويت نغ تلا فخاز جوكستا بوزي تيلي توينست ثاسم مزدايت نغ تلا فخاز كوردوني تيلي توينست ثانا داوت نغ تلا فخاز سوبوردوني. نسول نداد نسيول غف وانا وناد سكراضة فداد نسينا اد نسم زيري إنجراسن. يونا يقن غير ثوينست ثان ملاويت تيات توينست توديست يلان سين يلان تأسنا تسمار نغوكار ماشا تي سماراد تيسراسيات كيديسنيات يا تمانيات دوري اللي أوديان أمور في من نيزتين إنجراسنت دورت اللي أوديات دوري اللي أوديانو زداي أسداس نغط أوكين غولاسيون سانتاكسيك إنجر تسماراد يعني تلايات لوتونومي الاستقلالية إنجر تسماراد انتوين ستاد درت لي تبضيت إنجرات سنت غاس ستيسكرت الفاصلة سمديا إننا إنكرد زيك إفضر إدو سيجران مكينا تسكسيوم تلايات لوتونومي إنجر تسمر تمزوارت إنكرد زيك تسمر تسنات إفضر تسمر تسكرات إدو سيجران تلايات لوتونومي إنجرات سنت أرت نتنطو غاس سلا فيرغول تتسمى ثاوينست ثان ملاويت نغط لافخاز جوكستابوزي. أي تغن لافخاز جوكستابوزي تيا ثاوينست توديست ورتيي ثاوينست تفررت. تيلي ديغ تنامين تيني ثاوينست تسم مزدايت تسم مزدايت هي لافخاز كوردوني تيلي لا كورديناسيون ديك ستيلين تاود نتا تسنا تسمار نغوكار مشاهير تسمارات داتيليات لا كورديناسيون داتيليات زلغا دو ان مورفيم دو كورديناسيون يا نو مورفيم نسم مزدي سمديا يرييت نغيوهي يرييت نغيوهي انا تسمر تم زواروت يرييت سيت اون ستركتور نيت لا نيت لا سكون ابل لا كورديناسيون تزلغا لا كورديناسيون ديات نغ دونك ورد هي جوكستابوزي تيا ثاس مزدايت. تيلي ديغ ثوينست نامين تيني ثوينست تاناداوت ثوينست تاناداوت نتات داديك ستيليناها سين لي بروبوزيسيون سنات سمارات ديك ستيلين اريد تيليان وساغ نعطيات لا غولاسيون نعطيات لا ليزون ايا نساغ وريد اسم
Arrêtilian وسع غير تسمارة السنات entre ces deux propositions il y a une liaison تليات العلاقة غير تسنت دان تفا يتسمرت ديس انت دي كان الأساسية تدسلانت تلي تسمرت تدسلانت نعط لا proposition principale انت دي كان الأصل تيلي تسمرت تنادوت يعني لا بروبوزيسيون سوبوردوني انت تنزايد اي تسمرت تدسلانت نغي اين غنتسمرت تنادوت تسور نبدا تنكس تقيمت توينست هي غالبا ريت غنتسمرت تنادوت لا بروبوزيسيون سوبوردوني دات نزايد باش داخل تشمل المعلومات نيختك داخل تشمل اوملان داخل تسمد اوملان نيختك توينست نيختك تسمرت تدسلانت نغد افاد داخل توصف داخل تقلم يان يفرديسن يان يفرديسن نتسمرت تدسلانت افاد تاكزم ما يدتيني غدا هذا ردون في غير مديا يفولكي ودليس اللي تصغيد يفولكي ودليس اللي تصغيد ذات غور سنة تسمار إلا يفولكي ودليس تسمر تمزوارت انت تيجان تدسلانت أساسية يفولكي نصدر ادنين يفولكي ودليس نفست ماشان زايداز اللي تصغيد ما خلي جازن زايد اللي تصغيد افاد ادن حدد بوغ ديتيغميني ادليس افاد ادنيني من ادليس خف نساوال تدس نتيني تسمرت تنادوت تسمرت تنادوت نغط لا بروبوزيسيون سوبوردوني الهدف لا بروبوزيسيون سوبوردوني ايات اد نسمد اي لا بروبوزيسيون برينسيبال فاد نزايد المعلومات نزايد لي زانفورماسيون الجمله ادختي تياد لي زانفورماسيون نور وكان السمرس يعني مورفيم اناداو يات اللي هي ان مورفيم اناداو نغط لو سوبوردونون بيان مورفيم دو سوبورديناسيون وكان تاوينس تناداوت ديكس كراد وناون ثلاث وينس تيجان ثمقنت تيلي توينس تيجان ثسمود تيلي توينس تيجان تمسوتلت تاوينس تمقنت هي لا فراز غولاتيف تاوينس تسموت لا فراز كومبليتيف تاوينس تمسوتلت لا فراز سيركونسونسيال نداد نسيو خفوانا وناد ماشا يو فيديو يان وسان داد نسيو الغاز خف توينس تمقنت شويه قوت مرض غي سنيني ناج تاوينس تسموت توينس تمسوتلت يانو فيديو ياضن دراد نسيو لا وتخف خفوس مسين غط لا فوكاليزاسيون يانو فيديو ويسكرات اد نسيو الزوار غف توينس ثمقنت اد نسين ما يتمس توينس ثمقنت غت ما يتيا توينس ثمقنت توينس ثمقنت ديك ستيلينت سنت سمر يمكن لنا شكون توينس ثمقنت في التكزم تاموش توينس تناداوت توينس تناداوت هي توينس تديست دونك يمكن لنا ناخذ توينس تناداوت اون جينيرال سمتا راتنيا وتخف توينس ثمقنت ديك ستيلينت سنت سمر ارتن زدين كراني مورفي من إيماقان لاني إمورفي من كران تيكال داد نزدين إمورفي من إيماقان زوند اللي زوند تفول كي تقمي اللي تصغيد زوند دا تفول كي تقمي دا تصغيد نا تفول كي تقمي نا تصغيد ني تفول كي تقمي ني تصغيد إي تفول كي تقمي إي تصغيد يانوي تغد دي سينونيم يعني دا نفس لا فونكسيون يا توريا كدغوشني لام يان دي سوبوردونون يان دي رولاتور يان يمقيمن يان تيزلغيوين نغط يمورفيمن يناداو نغط يمورفيمن يمقن شكون ديك نليك توين ستمقنت وكان يتوين ستمقنت داس تيكات سمر تناداوت يعني لا فراز تاع اي تاع لا بروبوزيسيون نتزايد تسمر تناداوت نغط لا بروبوزيسيون سوبوردوني امزلاي يسمنا تطفار دايخ تحداد اسم ناميتكا دارس ناميتكا ذفيرس دايخ تحداد دايخ تيني هامايدي مسنغط هامايديا نغط اختيار الوصف غيفس يتوين تدسلانت تسمر تدسلانت يسماد دايس نتيني امزوار ايادني يسم ناميتسكار تسمر تناداوت ايلام ناميتسكار الوصف ناميتسكار التحديد تسمى امزوار يعني لونتيسيدون
شكون لو غولاتيف داغور سيتيلي لونتيسيدون. هذا وين خام ديال فهاد التكزمينة تيني غدا هاد تمقور تجمي دا يصغا حمو تمقور تجمي اللي يصغا حمو ميدي كان تسمرت تدسلاند تمقور تجمي ميدي كان تسمرت تنداوت تسمرت تمقنت subordonné ou bien subordonnant ou bien subordonné ou bien relatif يصغا حمو تيجمي ميدي كان لو غولاتور امورفيم اماقان يات دا مورفيم غولاتيف ou bien morphème ou bien le relateur يات دا ميدي كان مزوار يات تيجمي انت يا لونتيسيدون تيجمي اشكو دا يصغا حمو دا غي تحدد مانا تيجمي خفن سوال تمقور تجمي مان تيجمي مقرن متى تجمي مقرن تمقور تجمي دا يصغا حمو دونك دا يصغا حمو دا غي تحدد تيجمي نخف نسوال ايا خف دانتيني مستيات وين ستاد ثما قانت تغاو سيادنا النخف راد نسيول ري غاديني غماز تكرانتي كال داين تل ومورفيم اماقان داغور نختيلي توين ستاماقانت بلا مين اذغور نغيلي ومورفيم اماقان ردون في غنم ديا تبرات توزنت تقولاد تبرات توزنت تقولاد نورمالمون ماشي قندت منتيني تبرات دات توزنت تقولاد تبرات اللي توزنت تقولاد باش نصدر هاد نكس امورفيم اماقان نيني غاس تبرات توزنت تقولاد واخا وريلي امورفيم اماقان تاوينست هاد ديا تاوينست ثما قانت اشكو لان كراني مزراون ما تسكرن دياس نتينين افات تاوينست كان ثما قانت ارسي كيلن امورفي من اماقان ارسي كيلني سلالي نغنا نغدا نغئي يختنروفين دتينينا ترديت وينست ثما قانت ماشا دايتي لي كرانتيكال لي ليبس كرانتيكال دايتي كيسو مورفي منا واخا هكاك اتي لا او نيفو سيمونتيك ديكرانتيكال وردايتيلي مزوار اكتوينس تماقنت ميانا مزراو ما نياتو مزراو ياتيس من نيتيلي اكتسمر تادسلاند نمي تكا تسمر تناداوت نمي تكا اجلام نمي تكا الوصف نمي تكا ازلاي لا ديتيرميناسيون كرانتيكال مزراونا ولا تندر وردايتي بدير يعني لا يتم ذكره كرانتيكال وردايتيلي ومزراو كتوين ستاماقانت اريتيلي ومقيم اماقان كوانسانس اريتيلي انو مقيم غود غارنس دايس نتيني ثاوين ستاماقانت ترى مزراو وراسيلي ترى مزوار وراسيلي مزوار هذا في كلام ديال يفولكي واللي صغير يفولكي واللي صغير نورمالمون يفولكي ودليس اللي صغير ماشا اور نبدا مزراو ميان تسمرت تدسلانت يفولكي ودليس ميدي كان تسمرت تناداوت صغير ادليس دونك اللي صغير ميا هي ازلاي ندليس ماشا ادليس انت دونك ادليس انت يدي كان مزوار انت يدي كان مزوار لا بروبوزيسيون سوبوردوني لا بروبوزيسيون غولاتيف ماشا نكس ادليس وريتيا بدارك كتوينست مس نتعوض لو برونون غولاتيف واللي تنتيني يفولكي واللي صغير مرد تفوناس تردنيني تفولكي تالي صغير مريد كران تغوسا إيجان انديفيني ردنيني يفولكي ويلي صغير دونك واللي تالي ايلي ويلي تيلي فولكين تيلي صغير فولكين ويلي صغير يفولكي واللي صغير تفولكي تالي صغير يفولكي ويلي صغير دونك يمكننا لنا كرانتيكال وردايتيلي مزوار نغط لونتيسيدون نمقان ارنتيكا غوانسانس امقيم امقان لو برونون غولاتيف ردون فيكا امديات يضن نيوريتيلي مزوار اريتيلي غوانسانس امقيم سنغتادات يوكرن دات ياديس اونتي ياديس ومزوارنا وريتيا بدارن يا اونتي اسي اين تريد اين نسمرس اي اشكو ايا امزوار ارونميل ايا غير محدد
دغي غور نغيان سيني سقسيت ندان ديك كانوا مزي زوار نكشم غير وماس نو سيغميدو سموتي اسقسي دايتيني ستي ثما قانت ثارا مزوار كان خقوز نتويناس تويناس هاد ينتك تديسين نانا غاد نستي يرتويناس هاد تنا ينتما قانت ثارا مزوار استيا مزوارو دايتيني تيشريت ناي زوارن راتامز توكا تاوين ستاد تيا تماقنت شكون لاغور نا تاوين تيشريت نا إزوارن د إزوارن تيا اسنمل نغط اقلام اتشريت داك تحداد تيا ازلاي اتشريت ديال تحداد ما تشريت خف نسوال تيشريت نا إزوارن دونك تيا تاوين ستماقنت ماشا إز نتاتيا إز استيادم زواري ديال تمراروت وهو اشكو نان ثمقنت تارا مزوار ميانا مزوار غي دا تيشريت تيدي انا مزوار شكون امين سكر لا ديتيرميناسيون تازلاي دونك تيا بدار ومزوار دونك تيا مو مزوار تيا ورتي تارا مزوار هاد ندو سوستايويسين تيشريت إزوارن راتامز توكا تيشريت إزوارن راتامز توكا تاوين ستاد ورتي تاوين ست ثمقنت ورتستياش ورديس اللي انت لي كريتير نتوين ستمقنت تيشري تيزوارن راتامز توكا ديجا تاوين ستاد ديكس يطلا فوكاليزاسيون نورمالمون راتامز تشري تيزوارن توكا دونك لا يطلا فوكاليزاسيون يعني الكليفاج دونك ورتي تاوين ستمقنت هي تاوين تسمسيت تاوين ستوسكرات اشكود زوار راتامز توكا اشكود زوار راتامز توكا تتيا تاوين تمسوتلت لا فراز دياني ديا ورتي تمقنت ديا سيركونستانسيال ديا سوبوردوني سيركونستانسيال ديا تناداوت ماشا ديا سيركونستانسيال ورتي تمقنت تناي زوارن راتامز توكا تناي زوارن دا تيا تمقنت تارا مزوار امزوار اوريلي إزوارن إيا أقلام نغط أزلاي ديتيرميناسيون إي تنا يتشريت باش هادي شريت تورتيا بدار ورتلي إلا جوانسان سو مقيم دونك تنا يزوارن رطام ستوكا أي ديان ثمقانت ثارا مزوار وريتيا بدار مزوار يتوينست تسقوز تيا توديست تيا تنا داوت تيا تمقانت ماشا امزوار وريتيا بدار دونك تيا ثارا مزوار دونك اسقسيويس استيويس كوزي ديال تمررت ابونان اد ندوسو سقسياد ديتيني اف تاوينست ثمقانت ردنا ادنا اف تاوينست ثمقانت ان جرت وينسد تاوينست مزوارت تريد ازلي او بيان تريد ازلي باردون يسوسمي تريد ازلي يسوسمي دا ديكس لا جوكستابوزيسيون تيا تاوينست توديست ماشا تيا تاوينست توديست تسم مزدايت يعني ماشي تسم مزدايت تنملاويت يعني جوكستابوزي غور نخسنات سنات لي بروبوزيسيون ماشا يا الثمانيات يا تجيديسنيات ورتجي ثمقنت ولا كنتجي تنادوت استيويسين السوسميي ازلي تريد السوسميي ازلي تريد تاد تيا تاوين ستمقنت اشكو تريد هي لا ديتيرميناسيون نيزلي انت داغي تحدد من يزلي في نسوال يسوسمي ازلي نورمالمون اللي تريد يسوسمي ازلي اللي تريد ماشا يوقعس لي ليبسي لوغولاتور تيا بدار لوغولاتور ماشي لنا قام لان ما ذكرنتي لوغولاتور ديتيو نصدرت نكس هي فاكولتاتيف نصدرت نكس دونك تو سنه تايدي كان تمررو تيبونان السوسمي ازلي اللي تريد تطورتي تمقنت تيا تمسوتل تيا سيركونستانسيال سيركونستانسيال داختكال لو طون سيركونستانسيال ديكس ديتا بارفوا كود مسؤول لا نسيو خفلا فخاص سيركونستانسيال اللي كانوا فيديو السوسمي التريد ازلي السوسمي
التريد إزلي تتخت يا كومبليتيف تيا تسموت نسولو لاد نسيولو تخف ميدي هنا تاوينس تسموت دونك ورتيجي تمقنت تيات تسنات إيوادونز دغيا نسولو لاد نسيولو خفيات تغاوسا جتوينس تمقنت إغيو مقانا ديك دونك جتوينس تمقنت داغون غيتيليا لا بروبوزيسيون غولاتيف أي تغن لو غولاتيف داغور ستيلينت لي فونكسيون إصدار دي سوجي دي أمكاي إصدار دي أسمود نسكين وسريد إصدار دي أسمود نسكين أرو سريد إصدار دي أود أسمود أنزغان إصدار سمديا أدي أمكاي لو غولاتيف إصدار دي أمكاي هذا الفكرة مديا سنغارغاز ذا ديكشمن سنغارغاز ذا ديكشمن مس نتيسين لو غولاتيف نغتا مقانيسية أمكاي نغتيا أسمود داد نتاسي لا بروبوزيسيون سوبوردوني داد نتاسي لا بروبوزيسيون غولاتيف وداد نتاسي لا بروبوزيسيون برينسيبال داد نتاسي لا بروبوزيسيون غولاتيف داد يكشمن دونك دنتيني يكشمد أورغاز دنتيني يكشمد أورغاز أشكو أرغاز يغانا مزوار داد نتاسي مزوار نرنوتي لا بروبوزيسيون غولاتيف دنتيني يكشمد أورغاز أشكو نورمالمون سنغارغاز داد يكشمن سنغارغاز يكشم دورغاز يكشم دورغاز سنغارغاز يكشم دورغاز مي يا أورغاز يا سوجي دونك أمكاي نغط سوجي أيدي يا لو غولاتيف هي احتوين ستاد هي أمكاي إصدار ديك اسمود نسكين أسريد سمديا يفول كيود ليس ليسغا نتيني يفول كيود ليس إسغايا دليس إسغايا دليس أيدي كان لا بروبوزيسيون غولاتيف أدليس ما يديا يديا نمزر أمزوار ما يديا لا بروبوزيسيون غولاتيف هي كومبليمون دوبجي ديريكت سمود نسكين أسريد دونك لو غولاتيف تورين سيحتوين ستاد تيات اسمود نسكين أسريد le complément d'objet direct et les la fonction ad deuxième diade نهي le relatif اسمود نسكين أسريد اسمود نسكين أسريد توراغ تفونست ليسغا مسين غور نخصنات لي بروبوزيسيون la proposition principale, la proposition subordonnée. La proposition principale توراغ تفونست la proposition subordonnée إسغا مسين تفونست تفونست نتديان أمزوار تديان l'antécédent donc متى تفونست la subordonnée la proposition subordonnée إسغا مسين تفونست يا COD complément d'objet direct donc le relatif دهات هي complément d'objet direct اسمود نسكين أسريد إصدار لو غولاتيف في ياود أسمود نسكين أروسريد سمديا سنغاربا ميتوزن دي دريمن سنغاربا ميتوزن دي دريمن مصدر دنين ياود سنغاربا نميتوزن دي دريمن نغ سنغاربا دميتوزن دي دريمن أرتيجيرا إجد نرورا تيويناس نسالة c'est-à-dire سنات تويناس نيجن سكرتاوين ستاد توديست سنغ أربا توزن تيدري من إي وربا أربا نتايا نمزوار نتايا لونتيسيدون ميت يا لا فونكسيون نسي لا بروبوزيسيون غولاتيف هي كومبليمون دوبجي انديريكت اسمود نسكين أروسريد شكو توزن تيدري من إي وربا دونك هي اسمود نسكين أروسريد دونك لو غولاتيف مي هذا هي اسمود نسكين أروسريد إصدار دي يود أسمود أنزغان كومبليمون بريبوزيسيونيل سمديا أغولغ ستمازيرت ليغلولغ أغولغ ستمازيرت ليغلولغ نغت أغولغ ستمازيرت دايغلوليغ نغت أغولغ ستمازيرت نيغلوليغ نغ أغولغ ستمازيرت يغلوليغ دونك لا بروبوزيسيون برينسيبال أغولغ ستمازيرت لا بروبوزيسيون غولاتيف لولغ يتمازيرت متى مازيرت هي كومبليمون بريبوزيسيونيل دونك لو غولاتيف نتمقن داتريا اسمود انزغان هي كومبليمون بريبوزيسيونيل تنمير تخفض فرنون سيتي مغاتي لمت تكزم تمسيرت نوسا نسولادني يو فيديو نادي دانا نسيو الغف
توينس تسموت توينس تمسوتلت لا فراز سيركونسونسيال اي لا فراز كومبليتيف داد نسيو لا ودخل في لا فوكاليزاسيون ادور تمت تشترك من تسكر مابوني يتبادو تنغ افاد كوني طودو ماينون نخت تدرميون يناق تسرسار افاد كوني طودو اونغميس نويس نيا فيديو امينو تنمير نون ار افيديو ندي كان دات